يعتبر العمل الحزبي أحد أهم مظاهر الديمقراطية في أي دولة بالعالم، والباب الرئيسي الذي يسمح للشعب بالمشاركة في صناعة القرار. ولهذا نعرفكم اليوم بحزب الطبيعة الديمقراطي الأردني. هو حزب ديمقراطي أردني تأسس في عام 2016. محوره الأساسي هو الإنسان، وكل ما يدور حول توفير بيئة صحية، تعليمية، اجتماعية، اقتصادية وسياسية ملائمة لتحقيق قيم إنسانية خالصة أساسها الحرية والمساواة والعدالة الاجتماعية والتعايش السلمي. ومن هنا بدأ الحزب بتبني أهداف التنمية المستدامة التي تكمل أهدافه، حيث يولي الحزب أولويته لكل من النساء والشباب، وأهمية استخدام الطاقة البديلة للحفاظ على البيئة المحيطة بالإنسان.